السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا صحة جيدة وعلى احسن ما يرام. اليوم البنات انا في سوق الحد، غادي ندير لكم جولة في الطلامط. اللي البنات اش غادي نقول لكم، الطلامط يا سلام وثمن مناسب كيف كتشوفوا معايا. هذا البنات زوين هذا، هانتوما البنات غنوريكم المخدة ديالو. هذا البنات ديال 35 درهم كيف كتشوفوا معايا، يعني في متناول الجميع كيف كتشوفوا معايا. فيه الالوان هانتوما، يعني انا كنصحكم انكم تجيو. غادي ندير لكم جولة وغادي تشوفوا هنا البنات ثاني كيف كتشوفوا حتى هنا 35، يعني في متناول الجميع. غندير لكم جولة هنا في المحل، نتمنى انه من الاعجاب ديالكم. وهادو البنات هاد الثوب هذا حتى هو ديال 35، فيه الالوان كيف كتشوفوا، يعني كاع الالوان، فيه البيج، فيه الموف، فيه ال marron، فيه الازرق. هانتوما البنات، يعني انا فهمتي حيت كاينين الناس، يعني البنات غادي يعجبكم. هنا غادي نوريكم مزيان، هانتوما الالوان اللي فيه 700 كيف قلت لكم، يعني غير اللي ما بغاش يجي ياخذ طلامط. هانتوما البنات كلشي هنايا، هذا ديال 40 درهم. هانتوما البنات عندي الالوان والطلامط في متناول الجميع. هانتوما المخاد التليفون، هانتوما هنا البنات هنا 35 16 خليك 35. هانتوما البنات كيف كتشوفوا معايا. المهم انا في هذا المحل عجبوني فيه يعني الثواب. هنا كيف كتشوفوا هادو البنات 30 درهم غزالين. هانتوما كيف قلت لكم راه ما شاء الله راه هنا كاين الثواب في سوق الحد في المحمدية باللويزيه. كاين هذا هانتوما، هانتوما الناس كلشي كياخذ. هذا ديال 35 حتى هو غزال. هانتوما البنات مازال غندير لكم مازال جولة، كلشي كياخذ هنا المخاد كتشوفوا معايا، يعني الدنيا عامرة والناس كياخذوا يعني الطلامط، يعني كلشي هنا. هانتوما الناس كياخذوا، يعني انا بغيت نوريكم ونعطيكم فكرة، نعطيكم الاثمنه كلشي. اي محل غندخلو غنعطيكم الاثمنه. كلشي كياخذ هنا المخاد كتشوفوا معايا، يعني الدنيا عامرة والناس كياخذوا يعني الطلامط، يعني كلشي هنا. هانتوما الناس كياخذوا، يعني انا بغيت نوريكم ونعطيكم فكرة، نعطيكم الاثمنه كلشي. اي محل غندخلو غنعطيكم الاثمنه. هانتوما كتشوفوا هنا كاين، هنا كاين محطوطين هنايا كتلقاو 20 درهم كوبو، هذا 21 درهم كتلقاو هكذايا ب 15 درهم. هانتوما كيف كتشوفوا، يعني البنات غير اللي ما بغاش يجي. هانتوما البنات كيف كتشوفوا معايا كاين بزاف الناس كياخذوا من هنا. هانتوما يعني الناس بزاف كيف كتشوفوا معايا، يعني غزالين. البنات هاد الطلامط هادو ب 25 درهم. هانتوما غزالين البنات كيف كتشوفوا معايا. ها هو شتي بحال هانتوما كيف كتشوفوا هنا 25 درهم. ها هو ديالو هنا، يعني الطلامط البنات كلهم هنا 25 درهم. نتمنى ان يكون واضح لكم كلشي هنا 25 درهم. كيقول 600 كتاخذ 25 درهم، 25 درهم البنات رائعين. هانتوما غادي يعجبكم البنات. وكاينين واحد هنا البنات غادي نوريهم لكم، ها هما هادو دايرين 20 درهم. هادو البنات 20 درهم، شوفوا كي دايرين. شوفوا البنات 20 درهم. هانتوما. نتمنى ان يكون واضح لكم. هانتوما شوفوا هذا البنات شحال غزال، انا غنوريه لكم. ياسين اجي اجي عندي. هانتوما البنات هادو 20 درهم، هادو 35 درهم غادي نوريهم لكم. 25، هادو 30 درهم. الطلام ديال المبرة ها هما، هادو دايرين 4200. ديري فيديو ولا شنو السبب؟ الناس كيف كتشوفوا معايا هنايا طلامط دايرين 4400، 4200. نتوما البنات يعني في بلاصة اخرى غنوريكم الخديه ديالها، ها هي. يعني في بلاصة اخرى غتلقاوهم اكثر، يعني تلقاوهم في محلات غتلقاوهم ب 500 درهم 600 درهم. هنا دايرين كيف قلت لكم يعني رخاص. وانتوما كيف كتشوفوا هادو البنات هنا 30 درهم. عرفتي غزالين البنات كيف كتشوفوا، رائعا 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 رائعا. يعني هانتوما البنات الخوامي دايرين 40 درهم، كاينه 30 درهم، كاينه 20 درهم، كاينه بغيتي كبر هاك صوب لي صوب لي وكلشي يجي. ها كاينه البيض ديالها، ديري البيض ديالها راه هو راه الفول هذاك. لا شوفي البيض ديالها هو اللي يجي. هذا البنات 40 درهم. ها الثوب هنايا، اجي شوفي. اجي خويا هذا اللي غديري اللي غيجي معنا. هذه البنات 50 درهم، هنا 40 درهم، هانتوما 40 درهم البنات، وهذه 30 درهم. يعني اثمنه في متناول الجميع. هادو البنات 25، هذه دايرة 100 درهم، يعني اثمنه في متناول. هنا البنات كلشي 40 درهم، هانتوما 40 درهم. هانتوما البنات يعني خوامي في متناول الجميع 40 درهم، يعني لا غلا خلاوه قال مسكين. هانتوما البنات وهادوك قلت لكم 40 درهم. هانتوما وهادو هنايا هادو 30 درهم كيف كتشوفوا معايا. هانتوما البنات 500 ريال كيف قلت لكم. يعني غير جوج، شوف يعني الخوامي البنات رخاص. هادو البنات اللي دايرين 100 درهم، هادو 50 درهم، وهادو 25 درهم. هانتوما كلشي موجود. يعني البنات هنا الطلامط كلشي هادو ديال الخوامي اللي بغى يخيط الخوامي، كلشي البنات موجود، كلشي هنايا رخيص وبثمن زوين كيف كتشوفوا معايا. هادو تا هما غزالين البنات دايرين 35 درهم. المهم انا وريتكم وعطيتكم فكرة، وانتم كنتمنى انكم تجيو وتقداو. المهم هذا الاخر ديال الفيديو البنات، كنتمنى انه يعجبكم وتجيو هنا لسوق الحد وتنال الاعجاب ديالكم، لحقاش هنا كاينين يعني تويبات وكاين كلشي كيف كتشوفوا معايا، كلشي موجود. يلا البنات كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، وعلى عجبكم هذا الفيديو ديال اليوم ما تنساونيش من les likes les commentaires. البنات اول مرة غنضم للقناة ديالي عملوا subscribe او abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. يلا السلام عليكم. البنات هاد الطلامط هادو ب 25 درهم. هانتوما غزالين البنات كيف كتشوفوا معايا، ها هما شتي هانتوما كيف كتشوفوا هنا 25 درهم، ها هو ديالو هنا. يعني الطلامط البنات كلهم هنا 25 درهم. نتمنى ان يكون واضح لكم، كلشي هنا 25 درهم. كيقول 600 كتاخذ 25 درهم، 25 درهم البنات رائعين. هانتوما غادي يعجبوكم البنات. وكاينين واحد الناس غادي نوريهم لكم، ها هما هادو دايرين 20 درهم. هادو البنات 20 درهم، شوفوا كي دايرين. شوفوا البنات 20 درهم. هانتوما نتمنى ان يكون واضح لكم. هانتوما. شوفوا هذا البنات شحال غزال، انا غنوريه لكم. ياسين اجي اجي عندي. هانتوما البنات هادو 20 درهم، هادو 35 درهم اللي نوريهم لكم. 25، هادو 30 درهم.